اللهم اغفر اللهم لنا اغفر لنا ذنوبنا ذنوبنا كلها كلها دقها وجلها أولها وآخرها سرها وعلانيتها. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها وخير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم نلقاك وخير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من التائبين، اللهم اجعلنا من المنيبين، اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين يا أكرم الأكرمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكرومين، واقض دين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم إلهنا وخالقنا ورازقنا، اجعلنا من أهل الإيمان، اجعلنا من أهل الإيمان. اللهم احسن خواتيمنا، اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا أنت، اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار وعذاب القبر وفتنة القبر وشر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر. اللهم إنا نعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك وفجاءة نقمتك. لا إله إلا أنت سبحانك، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك اليقين والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا
نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى الجنة، اللهم إنا نسألك الفردوس أعلى الجنة، اللهم لا تخزنا يوم القيامة، اللهم لا تخزنا يوم القيامة، اللهم إنا نسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وجميع أعمالنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وجميع أعمالنا. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، أو اجعلنا ممن يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا، أو اجعلنا ممن سيقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم وأعظم أجرنا على فراق شهرنا، اللهم وأعظم أجرنا على فراق شهرنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وجميع أعمالنا.